اما الانسان اللي يقول لك التصدير، نصدر السيارات، واش من سيارات عندك اللي تصدر؟ اما الانسان اللي يقول لك التصدير، انا خاي جزائري ها. نصدر السيارات. ها انت كتشوف، شوف شوف معايا، شوف. واش رانا؟ ثم قال ماذا؟ كاع. ها المروك. يجوا كيف؟ ها المروك اللي كينفخ العجلة تا هو. تجيب سيارات. سي المروك. ثم قال ماذا؟ درها واش رانا كاع رانا on est aussi idiots que ça. ثم قال ماذا؟ كيفاش تجيب سيارات تنفخ فيها العجلات وتقول لي أنا عندي تصنيع سيارات؟ ثم قال ماذا؟ حيت كاين شي ناس اللي كيقول لك حنا في المغرب كنخرجوا الروايد. لا سيدي، حنا كنصوبوا المحركات وكنصوبوا السيارات وكنسموا السيارات هنا. وتبغي تصدر، واش تصدر؟ تصدر الهواء اللي درتو في les pneus، هذا ما عندك. كاينش حاجة اخرى؟ y a pas de plus-value. تصدر الهواء وتدي 50%. You are crazy؟ هل أنت أحمق؟ تصدر الهواء وتدي 50% من قيمة التصدير. Il faut pas prendre les gens pour ce qu'ils sont pas. اللي ينتج ويصدر الله يسهل عليه. ولا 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 ولا. عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهم. اما الانسان اللي يقول لك التصدير، بغيت نصدر السيارات، واش من سيارات عندك اللي تصدرها؟ واش رانا كاع رانا on est aussi idiots que ça. كيفاش تجيب سيارات تنفخ فيها العجلات وتقول لي أنا عندي تصنيع سيارات وتبغي تصدر، واش تصدر؟ تصدر الهواء اللي درتو في les pneus، هذا ما عندك. كاينش حاجة اخرى؟ y a pas de plus-value. تصدر الهواء وتدي. Peace يا man، peace. 50% من قيمة التصدير. Il faut pas prendre les gens pour ce qu'ils sont pas. اللي ينتج اللي ما عندنا قروده. ويصدر الله يسهل عليه. حيت كاين شي ناس اللي كيقول لك حنا في المغرب كنخرجوا الروايد. لا سيدي، حنا كنصوبوا المحركات وكنصوبوا السيارات وكنسموا السيارات هنا، كنسموها ماشي غير كنصوبوها. والسيارات كهربائيه، هاد السيارة الكهربائية اللي كتصنع في قنيطره تصمت هنايا في الدار البيضاء، والدار البيضاء رقم 12 في الاستثمار بالنسبة للابتكار في السيارات في العالم. المغرب خامس دولة مصدرة لأوروبا بالنسبة للسيارات، السيارة رقم 2 والسيارة رقم 3 في المبيعات في أوروبا مصنعة في المغرب. راه كنبيعوا السيارات في الألمان، في السويد وإلى آخره في المغرب، وما كيتصنعوا، ما كتنفخوش غير فيهم الروايد. صحراء مغربية. 63% ديال قطاع الغيار ديال السيارات كتصنع في المغرب في 250 مصنع اللي كيشغلوا 180 الف مغربي ومغربيه. صحراء مغربية و. الصحراء الصحراء. مغربي مغربي مغربي.